وينك يا مقاومة لحتى تشوفي التعرض لكرامات الناس؟ في فرق بين حرية رأي وحرية تعبير. قلة الاحترام والكراهية والتسبسب. كل حدا سبلي أنا أكيد إنه ما عنده شرف تيسب. ما بعرف كيف بالطريقة هيدي بدنا نوصل لوطن. ما عندي مشكلة نضلنا عم نتجادل من اليوم لمثل اليوم باختلافاتنا. نحن مش قدام قضية اختلاف بالرأي، نحن قدام مجموعة من أوسخ أنواع البشر. ليه حزب الله ما بيردعهم؟ معه 7 بسطونة و2 دينار وفات فيها all in. يا خيي انت عم تنتحر. لا، غصبا عن اي واحد بده يفوت سلاح بطريقة غير شرعية. غصبا عنكم بدنا نبني دولة. بطرك او الشيخ لازم يعرف انه الله منه رئيس عصابة. بحكي معه كرجل دين ولا بحكي معه كأمين عام؟ لا لا، شو هالحكي هذا؟ ما في حدا مهم اكثر من حدا. ما فيكم تتحكموا بآراء العالم. انت مين لتقرر؟ لانه ما بنقدر نبني بلد اذا ما بنسمع بعض. بدنا نبني وطن معكم. هدفنا واحد، انه بدنا سيادة لبنان. مش مسرحية لجو معلوف. وانتم بتضلوا الشباب الشريف والشباب الجريء. تنين بعد الأخبار مباشرة على MTV.